عليكم. جيسبر كو vous allez bien وجيسبر كو لو شوز غادي عندكم اميرفي نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو هادي. دونك اول حاجه بغيت نقول لكم الا كنتو جداد في لاشين اول مره كتشوفوني واول مره كتشوفوا وجهي وبيان سور عجبكم المحتوى ديال لاشين ما تنساوش انكم ديروا سبسكرايب ابوني او الاشتراك في ديك لاباغ الكبيره الحمراء راه كاينه تحت من لا فيديو. ديروا لي دي جيم دي كومونتير سيفي موا سور انستغرام اي سناب شات. تاتسي هادشي اللي بغيت نقول لكم. يلا هنبداو. اول حاجه غادي نقول لكم هي جوج الانواع الاسئله ما غاديش نجاوب عليهم. الاسئله اللي ديجا مجاوبه عليهم في لي فيديو ديالي القدام واللي غادي نخلي لكم لو لين ديالهم في الديسكريبشن بوكس سو تشيكيوهم. هادوك الا لقيتوني ما مجاوباش على السؤال ديالكم راه غادي تلقاوني اكيد ومؤكد مجاوبه عليهم في واحد من دوك لي فيديو اللي خليت لكم في صندوق الوصف. تاني حاجه هما الاسئله اللي كيتعاودوا بزاف واللي انا ديجا مجاوبه عليهم في واحد لا ستوري حطاها في انستغرام واللي غادي نخلي لكم انستغرام ديالتي هنايا. غادي تدخلوا لعندي وغادي تلقاوني مخليه على اون واحد لا ستوري سميتها القرعه الامريكيه. هذيك تشيكيوها راه سي سور غادي تلقاوني مجاوبه على الاسئله ديالكم فيها. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم. والاسئله الجداد بطبيعه الحال انا غادي نجاوبكم عليهم دابا. يلا نبداو. ندخلوا الانستغرام ونبداو. دونك غنبداو باول سؤال. انا ما قريتش الاسئله قبل دونك اول مره غادي نقراهم معكم. سلام اختي يسرا، عواش مبروكه. انا اختي من لي فان ديالك وكنتفرج في لي فيديو ديالك وبغيت لا كان ممكن نسولك على ديفي لوتري حيت اختي تقبلت فيها وما عرفت اش ندير وباش نبدا. والله عافاك اختي، واخا تقولي لي واش ديك الجمعيه ديال مراكش هي اللي غتعمر ليا دي اس 260. اول حاجه بغيت نقول لك شكرا بزاف حيت زعما كتابعني وكتفرج في مي فيديو اي تو. دونك تقبلتي في القرعه مبروك عليك. اول حاجه غادي دير هي غادي تقلب على فين غادي تعمر الدي اس ديالك. دونك بزاف كيسولوني على فين نقدروا نعمروا الدي اس. دونك انا كيف كنت قلت لكم وفي نفس الوقت غادي نجاوبوا على السؤال ديال واش ديك الجمعيه كتعمر الدي اس. كتعمروا سو انا ما عرفتش البلايص الاخرين فين كيعمر. يقدر كيعمر في لي سيبر. غادي تمشي لشي سيبر وتسولوا واش كيعمروا الدي اس 260 ديال القرعه الامريكان وراه غالبا كيكونوا كيعمروا. ما نقدرش نعطيك زعما شي معلومه اللي انا ما متاكداش منها. مي الا سولتيني على ديك الجمعيه اللي انا كنت مقيده فيها في مراكش اللي قلت لكم كاينه في مراكش وكاينه في اكادير واللي راني مخليه الكونتاكت ديالها في ديك لا ستوري ديالتي في انستغرام. دونك اللي بغى يسولني عليها يتشيكي لا ستوري ديالي في انستغرام راه غادي يلقى لو كونتاكت ديالها والعنوان ديالها وكل شيء. دونك هذا هو اول سؤال. ثاني سؤال، سلام اختي، واش بصح كاين السحب الثاني لديك القرعه ولا واحد السحب اللي غيكون هو اللي شفنا في شهر 5؟ دونك هاد السحب الثاني انا سمعت قالوا كاين السحب الثاني دوزيام تيراج ولكن ما متاكداش من هاد الهضره هادي 100%. دونك ما عرفتش ما نقدرش نعاونك في هذا الموضوع. سؤال اخر، اختي شنو هو هاد الكيس نمبر؟ واش هو النيميرو دو كونفيرماسيون؟ وبغيت نسولك بليز واش الدي اس 260 معليش الا عمرتها معطل شويه. دونك الكيس نمبر ديالك غنشرح لكم دابا. نتوما فاش كتخرج لكم قرعه الامريكان وكتربحوا كيعطوكم واحد النمبر ديالكم. هاد النمبر هو اللي فاش كيوصلوه كتعيط لكم القنصليه على قبل باش ماشي كتعيط لكم بيانتو كتصيفط لكم ايميل على قبل الانترفيو كتقول لكم امتى عندكم. دونك هذاك الكيز نمبر ديالك هو الرقم ديالك من مورا ما كتربح في القرعه. ومعليش الا عمرتها معطل شويه. الدي اس هي وقيله كيبقى محلول التعمار ديالها ولكن اللي بغيت نقول لكم هو باش ما عمرتيها بكري باش ما فاش كيوصلوا النمبر ديالك كيعيطوا لك بكري وكيوصلك الميساج بكري. فهمتوا؟ كيوصلك الميساج للقنصليه بكري. تلفوا لي الاسئله. دونك سلام اختي يسرا، I want to ask you about Devil Lottery. دابا من كتجي فيك وكتعمر دي اس 260 كيفاش كتعرف امتى عندك الانترفيو؟ واش كيصيفطوا لك شي حاجه في الايميل ديالك اولا شي حاجه في الادريس فين ساكن ولا كيصونيو عليك في التيل اور وا؟ hope to hear from you and thank you for your time. اوكي فاش كتربح في القرعات الامريكان وكتعمر الدي اس وكيوصلوا ليك وكتوصلك النوبه
القنصليه كتصيفط لك، ما كتعيط لك لا في التليفون، ما كتصيفط لك في الدار، كتصيفط لك ايميل في لادريس مايل اللي انت عطيهم. دونك بقى تشيكي فاش يوصلوا النمبر ديالك، بقى تشيكي كل شويه، راه غادي يوصلك الميساج من عند القنصليه. هادشي اللي كاين. Ok. Une autre question. J'ai des questions ma chérie. أنا في القرعة رقمي 10,000 ودابا خرج ترامب شي تصريحات ما فهمتش واش غادي يطبقهم علينا ولا شنو غيدير. وحاجه اخرى بغيت نسولك على القرايه ابخي عام، شحال كتعاونك الدوله وداكشي والخدمه، واش فاسيلمون تلقاها بنت. واخر كيستيون هو فيرجينيا اش كتعرفي عليها واش مزيانه؟ اي ميرسي ما شيري. دونك اول حاجه رقمك 10,000 كا 10 كا، ودابا خرج ترامب شي تصريحات ما فهمتش واش غادي يطبقوا معنا ولا شنو دار. دونك منين طلع ترامب للرئاسه والهضره على الهضره على القرعات الامريكان كيقولوا لك راه هذا العام غتلغى، هذا العام غادي تبقى، هذا العام غتلغى، ولكن ما كاينه حتى شي حاجه مؤكده. دونك القرعه باقا مستمره، ولكن هو ما كرهش انه يحيدها، ولكن هاد الهضره ما كايناش بوغ لانستون، كاع غير خوي منها راسك. القرايه ابخي عام بشحال كتعاونك الدوله وداكشي د الخدمه واش فاسيلمون تلقاها بنت. المهم خدمه على حسب خدمه هنايا في يو اس اي موجوده، سورتو لا جيتي شي مدينه كبيره. ولكن انت قلتي لي فيرجينيا اللي كنعرف عليها هي انها بلاصه صغيره وما فيهاش الصالير طالع، و جو بونس با انه فاسيلمون تلقاي الخدمه، حيتاش كنعرف واحد البنت مشات لفيرجينيا وتعذبات شويه في البدايه. هادشي اللي بغيت نقول لك. واش كتعاونك الدوله في القرايه؟ من مورا عام كتعاونك الدوله في القرايه على حسب المدخول ديالك، حيتاش كيخصك تفايلي الطاكس في الاخر ديال العام. دونك فاش كتفايلي الطاكس الدوله فاش كتبغي تعطيك المساعده باش تقراي كتشوف على حسب داك الطاكس. بيان سور الا كنتي باغ اكزومبل خدامه شي خدمه واعره وكتخلصي مزيان وعندك الطاكس طالع، راه ما غاديش تعطيك المساعده ديالك في القرايه. ولكن الا كنتي خدامه خدمتك عاديه وصالير عادي راه كتعاونك، ولكن ما نقدرش نحدد لك زعما شحال كتعطيك بالضبط. اوكي سلام عافاك. انا بغيت نسولك عاودي لينا شحال ديتي معاك فاش مشيتي لتما، واش كان عندك شي واحد كتعرفيه تما ولا لا فامي، حيت فاش كتعمل الوراق ديال الفيزا كيقولوا لك عند من غتمشي. سي تو بون كوراج. دونك انا ديما كنقول لكم فاش كتسولوني شحال نديو معانا ولا كنقول لكم نديو معاكم المونطون اللي نتوما كتشوفوا انه قادر يعيشكم واحد الشهر بين ما تلقاو خدمه. يعني ما نقدرش نحدد لكم، ميم نقول لكم انا شحال جبت معايا ما غادي ينفعكم بوالو. يعني نقدر مثلا انا نكون جبت معايا 2 المليون، يقدر واحد اخر ما كافيها 2 المليون يجي بها، يقدر واحد اخر بغى يجيب غير مليون، يقدر يعني داكشي على حسب داكشي. انا عمرني ما نقدر نحدد لكم شحال نتوما تقدروا تجيبوا معاكم. وي كان عندي ناس كنعرفهم سو داكشي علاش في القنصليه كيطلبوا لك ادريس ديال عند من انت غادي. دونك جيت عند شي ناس كنعرفهم كيقولوا لي عند من غتمشي. فوالا جاوبتك اي ثينك. اوكي سؤال اخر. انا خرجت لي القرعه وبغيت نسولك اختي ولا خويا ما فيها حتى شي باس الا قلتي سلام ولا شكرا ولا عافاك دخلتي ليا ديريكت. اوكي بدا الميساج ولا بدات الميساج. انا خرجت لي القرعه وبغيت نسولك. الشهر الجاي عندي الباك، في حالة ما جبتش الباك هاد العام نقدر نشدو العام الجاي ونتقبل، وانا راه عندي النمبر قريب. اي ميرسي بوكو. ما عرفتش انت ديجا ولا انت ديجا خرجت لكم القرعه وباقي ما عندكمش الباك. يلا عندكم الباك هاد العام ما عرفتش حيتاش الدي اس فاش نقدر نقول لك مثلا الدي اس عمرو وخلي حتى تشد الباك وتشوف زعما واش نجحتي ولا ما نجحتيش. ولكن الدي اس فاش كتبغي تعمرو راه كيقولوا لك اش من عام عندك الباك. دونك اي ثينك خاصك ضروري الباك. ما عرفتش ما نقدرش نجاوبك. اوكي سؤال اخر. سلام يسرا صافا بليز باغا نسولك. انا نجحت في الديفي لوتري ديال 2020 من كيز نمبر و اي رقم كبير يعني ما عاديش عيطوا ليا. انا ما نقدرش نحدد لكم. كاينين الاعوام اللي كيوصلوا مثلا لواحد النيفو ديال الارقام وكيحبسوا كيقولوا لك صافي.
كاينين الاعوام اللي كيديروا كورنت فاش كيوصلوا لواحد النيفو الارقام كيديروا كورنت كوم كوا كلشي مقبول وكلشي غادي يوصلوا الميساج دو كونسوليا وكلشي غادي يديروا. دونك هما على حسب وزارهم على حسب لو نومبر ديال الفيزات اللي عندهم. دونك انا ما متاكداش من هاد القضيه، زعما ما عارفاش هاد العام شنو يقدروا يديروا. ولكن في العام انا اللي كنت جيت فيه كانوا حبسوا بكري. دونك جيسبر هاد العام ما يحبسوش. شي اللي نقدر نقول لك. اوكي نعمه بالله. سلام اختي، رمضان مبارك علينا وعليك. بغيت نسولك دابا اللي خرجت لي القرعه وقال كيز نمبر فات 50,000 اش غادي يوقع؟ حيت شفت شي وحده في الفيس كيهضروا على بصراحه ما فهمت والو. دونك جا السؤال ديالك مباشره من مورا السؤال اللي بحال جاوبت فيه على هذا الموضوع. هذا الموضوع غير انت وزارك، والله ما نقدرش نحدد لكم زعما، ولكن كيف قلت لكم كاينين الاعوام اللي كيوصلوا فيهم وكاينين الاعوام اللي كيحبسوا. اوكي شتي كندخل دابا الميساج باش نشوف الاسئله اللي كاينين. How are you doing? You are a great girl. Thank you for sharing with us all the previous informations. Thank you. ما كاين شي سؤال. اوكي سلام اختي يسرا، انا دابا كنقرا في ترون كوما. واش ممكن ندفع القرعه ديال 2021؟ ان شاء الله ديك الساعه غنكون شديت الباك، وفي حاله لا تقبلت عاد نعطيهم الباك ديالي باش ما نبقاش نتسنى عامين من مورا الباك، حيت قريت في الانترنت اللي بغى يدخل كيدفع قبل بعامين. دونك وميمه ما عرفتش هذا بحال جاوبت واحد الدرينيت على نفس السؤال. ما عرفتش هاد القضيه الباك، حيت الدي اس كي خصك الا خرجت لك مثلا القرعه الدي اس كي خصك تعمريه بلا دات اللي انت واخده فيها الباك. دونك هذا الموضوع ما نقدرش زعما نعاونك فيه. اوكي I have seen your post on story. First I wanna say thanks for the videos and you are making are very helpful. Well, my questions are: first, if I begin study, what should I do with my job? Will I stop or reduce hours? So غنجاوبكم حاجه بحاجه. قالت لي الا بديت القرايه واش شنو غادي ندير مع خدمتي؟ واش غادي نحبس ولا غادي نقص السوايع؟ دونك فاش كتجي لهنا اول مره كتكوني مساليه قبك ما عندك ما يدار، دونك كتخدمي فول تايم هي 40 ساعه في السيمانه، يعني 5 ايام في السيمانه. وفاش كتبداي القرايه راه بيان سو غادي ديري بارت تايم على حسب. الا بغيتي تكملي في الخدمه اللي انتيا خدامه فيها راه كتنقصي السوايع، كديري بارت تايم، كتهضري مع لي ماناجر ديالك ولا على حسب، كتقول لهم راني بديت القرايه وبغيت نقص السوايع ندير بارت تايم. كنتي غادي تبدلي الخدمه راه غادي تدخلي ديجا بارت تايم وتقدري كاع انك تخدمي وسط المدرسه. حتى هنا عندك الحق انك تخدمي في وسط المدرسه اللي انت كتقراي فيها. How much it takes to get American nationality? I think 5 years وكدوزي واحد الامتحان الا بغيتي تاخدي الجنسيه الامريكانيه. Third, I heard that after winning you can bring your family member. I need your advice about it and thanks in advance. So هاد القضيه انا باقي كنبحث فيها، ولكن يعني عندك الحق تجيبي والديك، عندك الحق تجيبي والديك ماشي شي حد اخر. دونك باباك ماماك عندك الحق تجيبيهم، ولكن زعما الوراق اللي كتجيبي وداكشي باقي انا ما عرفتوش حتى انا. So ما عندك الحق. Hey, just your story about driving. I remember something. If I pass my driving license at my hometown, should I repeat again in USA? So yep. انا عندي انا ديالت المغرب، ولكن قبل ما نجي لهنا كنت غادي نقلب ديالت المغرب ندير بيرمي انترناسيونال، مي قالوا لي راه ما واكل لك والو هنايا، ديكو ضروري ما تجي وتعاودي دوزي ديالهم. دونك هادشي اللي درت. ضروري ما دوزي ديال الامريكان، ضروري ومؤكد. تاع المغرب ما قادي لك والو.
يسرا حبيبه، رمضان مبارك، نتمنى تكوني بخير. يا ربي السؤال ديالي هو واش بصح يمكن يكون سحبتاني في القرعه كيف ما طرا في 2011 حيت شفتو حتى داوينا عليه في يوتيوب؟ واش عندك شي فكره؟ كيف ما قلت لكم عندي فكره على هذا السحب الثاني حيتاش حتى انا طلع ليا بزاف في يوتيوب وهذا، ولكن صراحه ما متاكداش زعما من صحه الخبر ومن واش نيت هذا الشيء كاين ولا لا. دونك ممكن، علاش لا. سلام يسرا، صافا عليك؟ كيعجبوني لي فيديو ديالك اي لو جونغ اللي كديري. اون توكا جيسبر الا كتب ان شاء الله نجي لامريك حيت فات بزاف وما جابش الله يسهل، وما جابش الله يسهل لك اختي في داكشي اللي كتمنى. ان شاء الله كونتيني كوم سا غتوصلي في داكشي اللي بغيتي ان شاء الله. هاد القرعه شحال من مره كنتفائل عليها عاد كيعيطولي. جاتون فوتر ريبونس. كتفايله كيفاش؟ شحال من مره كتفايليها عاد كيعيطولي جونغ كيفاش؟ شحال من مره كتفايليها الا ربحتي كيعيطولك. ما عرفتش، ما نجي با بيان زعما ما قبضتش لا كيسيون ديالكم يلفو. ولكن الا نجحتي راه كتشوفي نتايا كتقلبي. اون اوتر كيسيون. سلام اختي، بغيت نسولك على الجمعيه اللي كنتي تسجلتي فيها اشنو سميتها؟ انا كاينه في اكادير ما كرهت نتسجل فيها اوسي. and ما شاء الله you are so beautiful, thank you so much. I'm so sorry but I sent you a question but you didn't answer about it. هاني جاوبتك دابا. اوكي ديجا حطيت في لا ستوري ديالي في انستغرام لادريس والعنوان ديالها. وعندي سؤال اخر من نفس البنت قالت لي واش ما تقدريش تسوقي بالبيرمي د المغرب؟ نو، عندك مخالفه الى لقاوك صايكابي وهذيك المغرب وتجي لامريكا تسوقي بالبيرمي د المغرب. لا صراحه ما جربتش، قلت حسن ندوز البيرمي ديالو. سلام، شفت واحد لا فيديو ديالك في يوتيوب كيهضر على الديفي لوتري وبغيت نسولك على بالنسبه للناس اللي تقبلوا وعندهم الكيس نمبر كبير في الحاله ديالي واش كاين شي امل توصلني النوبه؟ بليز هيلب مي. سو الا بديتي لا فيديو من الاول انا ديجا جاوبت على هاد لا كيسيون. سالي يسرا، صافا بغيت نسولك كيقولوا يمكن كاين شي سحب جديد في القرعه، واش ممكن هادشي ديجا كانت شي مره ولا هادشي غير هضره؟ جاوبيني بليز. كيف قلت لكم حتى الا بديتي لا فيديو ديالي من الاول غادي تلقاني كوم ديجا جاوبت على هاد لا كيسيون. بونجور يسرا، صافا. شفت لي فيديو ديالك عجبوني بزاف، ميرسي بوكو وفريمون كانوا مفيدين. عندي كاستيون على القرعه سي بوسيبل تجاوبيني عليهم؟ ميرسي اونكور اون فوا. كنقول لكم ما تصيفطوش ليا بحال هاد الجونغ ديال لي ميساج حيتاش كنقول لكم دو بريفيرونس انكم تصيفطوا ليا لا كيسيون ديالكم كاملين. انا فاش كنكون كنجاوب على كلشي. بحال دابا انا جيت نجاوب وانت صيفط ليا غير هكا، دونك ما عندي حتى شي سؤال اللي نقدر نجاوبك عليه. سو يب. سؤال اخر على لو دوزيام تيراج ديال لوتري، راه والله ما عرفت. اوكي سلام اختي، بخير لاباس عليك؟ سمحي لي على الميساج، ما بغيت نسولك على شي حاجه كتخصني. الا كان عندك الجواب وكنعتذر الا ديت شويه من وقتك. انا دفعت القرعه ديال امريكا 2020 وبانوا النتائج. ما انا منين كنبغي نشوف كندخل معلومات كيقول لي غلط. عندك هادشي ومعلومات صحيحين. الا عندك شي معلومه الله يجازيك بخير فيديني شنو خصني ندير. دونك احمد، الا كنتي كتشوف هاد لا فيديو عاود صيفطي لي زانفورماسيون ديالك بريفي وانا غادي نتشيكي لك ونشوف نتاكد من هادشي. يب. سؤال اخر على دوزيام تيراج. سالو يسرا، بغيت نسولك بوغ لي دوكيومون ديال القرعه. دونك بغيت نقول لك تشيك لا ستوري ديالي انستغرام اللي سميتها القرعه الامريكيه اللي مخليه لكم على اون، راني حاطه فيها تماك لي بابي اللي خصكم تجمعوا القرعه. سلام صافا اختي، انا تهزت في القرعه.
مبروك عليك. المهم اختي واحد البنت كنعرفها خرجت لها القرعه وما عندهاش شي حد في USA وحلات في القضيه تاع لادريس. شنو تقدر دير؟ الا كنتي عارفه شي حاجه قولي لي بليز ميرسي. دونك كاينين دي غرو فيسبوك اللي كيعاونوا كتسول فيهم والناس هكا كيقدروا يعاونوا بعضياتهم. بالنسبه لي انا ديجا جاوبت وقلت لكم كونكو حيت بزاف جاوبتكم نعطيهم الادريس ديالي، وانا شرحت لكم ديجا في الفيديو اللي قبل كونكو انا ما نقدرش نعطي الادريس ديالي حيت انا ما عنديش ادريس فيكس، حيت كنبقى كنرحل بزاف. الادريس اللي باقا عندي هي ديال الناس اللي استقبلوني اول مره، دونك ما نقدرش نعطيها لكم. سلام يسرا، سي هناء دو تازا ماروك. جو بوكو ايمي تا شين في يوتيوب. ربي يخليك حبيبه. بغيت نسولك واش الا جات فيا القرعه هاد العام تقدري تعاونيني وتعطيني ناري عرفت بحال جاوبت على هاد لا كيسيون وتعطيني لادريس ديالك. دونك الا بديتي الا شتي لا بارتي قبل من هادي غادي تلقايني جاوبت على هاد الموضوع ديال لادريس. سلام، نتمنى تجاوبيني. واحد لامي ديالي جاتو القرعه وما باغيش يمشي وبغيت نعرف واش ممكن نعمر دي اس سميتو ونمشي انا بلاصتو. نيفر مستحيل، لا ميمكنش تعمري دي اس بسميتو بسميتك انتي وتمشي في بلاصتو، لا يمكن. اوكي اختي عافاك عاونيني. خرجت لي الميركيز نمبر ديالي فيه فوق 50,000 فيه 58,000. غادي نعمر داك الدي اس واش كيصيفطو شي حاجه. عارفه كيفاش غادي نعمرو؟ ديجا قلت لكم كيفاش غادي تعمروه. كونكو غتمشيو لشي سيبر وسولوهم واش هما كيقدروا يعاونوكم زعما تعمروه. وشنو بغيت نقول لك على الكيز نمبر؟ انا ديجا جاوبت قبل. كيز نمبر ديالي 64,000 وشي حاجه. كاين شي امل في الله. ممكن والله ممكن ممكن لا ما نقدرش نقول لكم. USA مازال ما بغيت نعمر دي اس حتى نقبض واحد الدبلوم في لو موا 7 ميم سي جي باك بغيت نزيد داك الدبلوم واش ما كاينش شي بروبليم. ما كاينش شي بروبليم ولكن باش ما عمرتي دي اس بكري باش ما كيصيفطوا لك القنصليه ميساج بكري، حيتاش الا عمرتيه معطل كدير كتعطل باش يصيفطوا لك ميساج. او واو سيتبلي شنو هو السيت اللي فين تقلبي على الكرا وعلى الخدمه؟ ما عندي حتى شي سيت كنقلب فيه على الكرا وعلى الخدمه زعما الصراحه. واش تقدري تبدلي السميه ولا تزيدي ميدل نيم في الكونسولا؟ اي ثينك واقيلا and one more question. في كاين تافاليز اللي خديتي واش خديتي حوايج البرد من المغرب ولا مشيتي تما عاد شريتي بوغ لارجون؟ واش 40,000 درهم غادي تكفيك في الاول حتى توقفي على رجلك ولا ضروري تعرفي شي حد يسلفك تما بما تلقاي الخدمه ونكره؟ بوغ نيويورك سيري واش غادي تكوني اوبليجي تشري طوموبيل باش تنقل ولا سابويقه ديال الغرض؟ سينو الا عندك طوموبيل فين قلبتي عليها وبشحال غادي نشري شي حاجه سولو؟ ام سوري كثرت عليك باب حتى انا ام اول الون وخايفه بوحدي. غادي نبدا نجاوبك على حاجه بحاجه. السيت ديال الكرا والخدمه ما عنديش، ما قلبتش حتى شي سيت. الميدل نيم قلت لك واقيلا تقدري تزيدي. حوايج البرد على حسب تقدري على حسب نتيا شنو بغيتي فهمتي. تقدري تجي حتى لهنا وتشريهم الا ما بغيتيش تقلبيهم تقدري تجيبيهم معاك من المغرب. غير هو الا كنتي معوله تجي نيويورك جيبي معاك حوايج سخان ديال بصح. بالنسبه للكيلو ديال لافاليز انا قطعت في لاغام كتعطي الكيلوات ديكو كتعطيك 46 كيلو فيها جوج شوانط. كل شنطه خص يكون فيها 23 كيلو عاد 10 كيلو كطلعيها معاك للطياره. دونك 56 كيلو في التوتال. 40,000 درهم واش غادي تكفيك؟ كيف ما قلت لكم ماشي لا علاش غيسلفك شي حد؟ نو تقدري حيتاش غير الشهر الاول اللي غادي تلقاو مشكلات الكرا والخدمه، من بعد راه غادي تكونوا كتخدموا كتخلصوا ديكو كافياكم. بوغ نيويورك واش غادي تكوني اوبليجي نو نيويورك ماشي اصلا نيويورك ماشي ديال الطوموبيل حيتاش فيها الصابوي كتير وفيها الباصات
سكوتر، ديكو بنادم بزاف كاع كتكون عنده طوموبيل وكيحطها ما كيخرجهاش وكيخرج كيتنقل في الصابواي ولا في التران. ديكو حسن ديكو التران والصابواي قادين الغرض في نيويورك بزاف كاع. نو ما عنديش طوموبيل. ودات هكا كنكون جاوبتك على كاع الاسئله ديالك. واش نقدر نعرف شحال كان الكيز نمبر ديالك؟ بزاف سولوني على شحال كان الكيز نمبر ديالي. الكيز نمبر ديالي كان 30496 وقيله، شي حاجه بحال هكا. 30496 الا ما خفت نكذب. اوكي سلام، ديما في لونتروتيان مع لومباساد لازم ندي لوريجينال تاع لي باك. واقيلا جاوبت على هاد لا كيسيون. قولي لي هاد العام درت قرعه و I have not been selected، كي نعاودها العام الجاي نعاود انسكريبشن جديده ولا نفس الرقم تاع هذا؟ نو انسكريبشن جديده، كتعاودي تقيدي من جديد. صالي الحمد لله نجحت في القرعه. واش مسحاني نجي اليو اس اي؟ واش كاين تكرفيس تما؟ واش ساعه تلقى خدمه اللي غتغطي عليك المصاريف السوا؟ مبروك اول حاجه. تنصحني نجي اليو اس اي؟ مرحبا بك في اليو اس اي، ننصحك تجي ليها. افاق زوينين، المستقبل زوين وكلشي زوين، ولكن واش كاين تكرفيس تما؟ كاين تكرفيس. لا بغيتي تهضر على التكرفيس وي كاين تكرفيس، ما الحمد لله زعما ماشي شي تكرفيس عادي، حيتاش كتخرج من واحد القوقعه لقوقعه اخرى، كتخرج من واحد الجو ديال عائلتك، ديال الا ما درتي شي حاجه كاين اللي يعوض كيديرها، ديال كتدخل للدار كتلقى ماماك مطيبه لك الماكله، كتلقى مصبنا لك حوايج، كتلقى بيتك مجموع، كتلقى بزاف د الحوايج. مي فاش كتمشي لواحد البلاصه بوحدك راه كلشي كيولي منك. دونك هذا هو لو جونغ ديال التكرفس اللي انا كنقصد لك. وساهل تلقى خدمه اللي غتغطي عليك المصاريف، وعلى حسب الخدمه اللي لقيتي كتبقى كتقدر تجربي نتايا المصاريف ديالك. يعني ما نقدرش نحدد لك واش غتلقى خدمه اللي غتغطي لك المصاريف. عرفتو كنزل كنقول يا ربي نكون ساليت. اوكي كوكو يسرا دغنيغمون بزاف كيهضروا على الريزولطا ديال القرعه دابا واش ساليت وكيف خاصني ندير باش نشارك؟ واش نمشي حتى لشي مدينه او بيان باغ انترنت بليز؟ نو تقدر تجاوب من الانترنت، ولكن ما غيبدا التقييد. تقدر تقيد من الانترنت مي ما غيبدا التقييد حتى ل 3 اكتوبر ان شاء الله. امتى تكون القرعه الجايه بليز؟ لو 3 اكتوبر ان شاء الله 2019 غتبدا التقييد. ماي كويشن بليز، بغيتك تشرحي لي مزيان السيستم ديال اليونيفرسيتي. واش الجرين كارد ما تخليكش تخلصي زعما تقراي فابور ولا سي اوبليجي تخلصي؟ باسكو ديك النهار سولك وقلتي على حساب مي ما فهمتش. وكيفاش غادي تبقاي تما مالغري ما كتعرفي السيستم؟ واش غادي تجلسي عام اخر باش يعلموك؟ لحقاش كنت كنسمع بلي كيوقفك حتى تلقى لا لونغ كولتور. المهم جاوبك على موضوع القرايه. علاش كنت قلت لك على حساب؟ حيتاش كاين اللي كيصيفط لي ميساج كيقول لكم كوا عندنا ان ديبلوم مورا الباك وبغينا نجيو وبغينا نكملوا على الديبلوم ديالنا. دونك في هذه الحاله الا جبتي معاك ديبلوم ديالك مورا الباك فانت كتعتبر ترونسفير. ما كتعتبرش انا بهذا الموضوع ما متاكداش منه 100% من الناس اللي كيقراو هما اللي قالوا لي. دونك ما كنتحملش المسؤوليه ديال هذا الموضوع، كنقول لكم غير المعلومات حتى انا اللي سامعه. كيف ما قلت لكم انا باقي بوغ لانستون ما باديش قرايه ديال المعقول، دونك باقي ما عارفاش. دونك فاش كتجيب معاك ديبلوم ديالك من غير الباك كتكون عندك ترانسفير. دوكو فاش كتكون ترانسفير الدوله ما كتخلص لكش قرايتك، ماشي بحال الا جبتي الباك ديالك. فاش كيكون عندك غير الباك الدوله كتخلص لك قرايتك، ولكن كتعطيك شي شروط اللي كيخصك تحترمهم، وكيخصك تكون مكمل عام، كيخص تكون فاش كتفايلي الطاكس في الاخر العام ما عندكش زعما ما عندكش واحد كيف كنقول ما واصلش واحد المونطون كبير في الطاكس اللي تقدر الدوله تقول لك وانت راك مدخل بزاف الفلوس في الطاكس، يعني ما غاديش تحتاجنا حنايا نمولوا لك قرايتك. فهمتي شنو بغي نقولك؟ وماشي بالضروره تسنى عام اخر باش تقدر تحفظ السيستم. وهذا في داك العام اللي نتايا جيتي حاول تسول هنا وتسول هنا وتسول هنا. دونك ما كيضرب فيني ما كيجي فيني سالي العام
حتى كتلقى راسك ديجا راك خدتي ايدي على كلشي وتقدر تبدا قرايتك. سلام اختي صافا، بغيت نعرف كيفاش عاونتك الجمعيه حيت انا باغا ندفع بحالك ماشي في السيت. الجمعيه عاونتني انني تقيد فيها، خفات عليا انني نتقيد في السيت، وانني السيت كيطلبوا منك تصويره وتجلس مضارب مع التصويره مع دوك لي ديمونسيون اللي عاطينك وكذا. دونك الجمعيه عاونتني انني تقيد عندهم صافي. وفاش كتنجحي الجمعيه كتعاونك انك كتوريك لي بابي اللي تجمعي، كتوريك الطبيب اللي تمشي عنده، كتوريك فين ديري الترجمه الاوراق. هكا كتنقص عليك بزاف الحوايج زعما. كتبقاي زعما تالفه فاش كتخرجي القرعه كتقولي ناري باش نبدا، ناري فين نمشي، ناري شنو ندير. الكيز نمبر ديالي 49000. واش عندي شي حدود اونو؟ المهم ديجا جاوبت على هذا السؤال قبل. بليز بغيت نسولك واش من العام الاول فاش تاخذ الجرين كارد تقدر تقرا تما ولا حتى يدوز واحد الوقت؟ حتى يدوز عام تكملي عام. You really have a beautiful smile and you look curly as well. God bless you. Thank you. سلام حبيبه يسرا، عافاك بغيت نهضر معاك الا ممكن. صيفط لي ميساج لا. I hope نكون سالت كاع الاسئله. سلام يسرا، انا في نيويورك جديده وبغيت نعرف مكان ديال العرب. فاش كنت صور داك الفلوق مكان العرب كاين هو ستينواي، استوريا، وواقيلا حتى البيريج. المهم بيريج انا مكنمشيش لها بزاف حيت بعيده عليا بزاف. دونك كاينه ستينواي وكاينه استوريا، هادو مكانة العرب. ديري غير في الماب ستينواي استوريا وغادي تخرج لك. السؤال هو واش كتعرفي شي جروب فيسبوك ولا باج كيعاونوا في هاد القضيه؟ سيل تو بليز سمحي لي دايره اسئله اباغ القرعه انا هي فاش سولت. المهم سولتوني على لادريس، ما كنعرفش زعما شي جروبات هكا كيعاونوا بالضبط، ولكن قلبوا فيسبوك، جربوا تقلبوا، كتبوا مروكان ان يو اس اي، كتبوا مغاربه في امريكا، كيكونوا سميات لي جروب تقريبا كي بحال هكذا. دونك هادو كتدخلوا لهم كيقدروا يعاونوكم، كتقدروا تقولوا لهم كومكو راه خرجت لينا القرعه وراه هذا وراه هذا، واش ممكن تعاونوني، بغيت شي ادريس ولا بغيت شي حاجه. جيسبر نكون ساليت كاع لي كاستيون. اوكي نو باك. سلام اختي الغزاله، بغيت نقول لك انا شفت لي فيديو ديالك في يوتيوب ومن تما دخلت عندك هنا. تبارك الله عليك والله يوفقك، مبروك ويشرك علينا وعليك. صراحه انت الوحيده اللي حاطه وكتقولي بزاف ديال لي زانفورماسيون على هاد القرعه، داكشي علاش ثانك يو سو ماتش. هربت ليا هربت ليا فين هي؟ نو مشات ليا لاكس. دونك دو روتور، راني الا كنتي كتشوفي هاد لا فيديو عرفتي سمحي لي بزاف حينتاش هرب ليا الموضوع، هربت ليا لا كونفرساسيون ديالك كنت كنقرا فيها حتى مشات. جيسبر بيان انني نلقاك مع لي ميساج، سينو لا ما لقيتكش عاودي صيفطي لي ميساج وغادي نجاوبك بريفي ماشي مشكل. اوكي نكملوا. سلام اختي، بغيت غير نسولك، عافاك نهار وصلت لليو اس اي كنتي كتعرفي شي حد اللي بقيتي معاه ولا شنو؟ حيت انا ما كنعرف حتى واحد تما وخايفه. وي ضروري كنت كنعرف الناس اللي استقبلوني، كنت بقيت معاهم تقريبا شي شهر بين ما لقيت الكراوك وبين ما لقيت الخدمه. سؤال اخر من عند اسامه، سلام اختي يسرا، رمضان مبارك سعيد، انا من المتابعين ديالك على اليوتيوب. المهم تبارك الله عليك وان شاء الله نشوفوا القناه ديالك شي نهار مليونيه، يا ربي امين. المهم حتى انا سهل عليا الله في القرعه هاد العام الحمد لله، وعندي شي اسئله كنتمنى تجاوبيني عليهم. اولا كيفاش نقدر نلقى شي عنوان حيت انا لا اعرف اي شخص في امريكا؟ جاوبتكم وقلت لكم تقدروا تشوفوا لي جروب فيسبوك. واش هذاك الترتيب اللي كاين في كيز نمبر مهم؟ مع العلم عندي في الترتيب 40700 مهم حيت هو باش كيمشيو باش كيقدروا يوصلوا للكيز نمبر ديالك. قالوا لي كل ما كان رقم بعيد كتنقص احتماليه باش يعيطوا لك، سي فري ولكن ماشي ديما، على حسب الاعوام.
واخيرا واش ضروري من بعد تقبل وكل شيء واش خاصك تمشي مباشره لامريكا او تبقى مثلا مده عام عاد تمشي؟ لا، الفيزا كيعطوها لك فيها 6 شهور، وديك 6 شهور كتبدا لك من نهار كتمشي لعند الطبيب. دونك ديما فاش كيخرج لك مثلا فاش كيكون عندك الرونديفو ديال القنصليه مثلا في شهر 8 فالطبيب كيكون عندك في شهر 7 والفيزا ديالتك كتبدا كتحسب لك من شهر 7 6 شهور. اون فوا كتفوت ديك 6 شهور وانت ما مشيتيش كتحرق لك الفيزا صافي مابقى عندك فين تمشي. وشكرا، كنتمنى لك التوفيق في المسيره ديالك، يا ربي امين، وشكرا بزاف. شحال كان عندك في الكيز نمبر ديالك؟ ديجا جاوبت قلت لكم كانت عندي 30946 ولا شي حاجه بحال هكا، المهم 30000 هي اللي متاكده منها، وانا الرقم ديالي 49000. واش كاين شي امل؟ ان شاء الله يا ربي، علاش لا، علاش لا ما يكونش الامل، غيثقوا في الله وان شاء الله يكون خير. نقدر نسولك على الجلسه في امريكا شكون اللي كيخلص عليك، الدوله المغربيه ولا الامريكيه؟ نو بيان سور الدوله الامريكيه، سبت المغرب انت يا خويتي وبتخلص عليك. الا كان ممكن انا جات فيا القرعه كنت دايره غير ضحك. المهم انا غادي نتزوج ورا رمضان ان شاء الله، واحد السيد ماشي مغربي مصري هو. دابا انا الا تزوجت به وعمرت داس واش غيكون عندي مشاكل في الفيزا؟ جاوبيني سي بوسيبل، ولا نصحيني بشي واحد يقدر يعاوني انا في كازا. والله ما عرفت في هادشي ديال الزواج، ما عرفتش. كاين اللي كيقول لك تزوجي قبل ما تعمري الدي اس باش فاش تعمري الدي اس تعمري ديجا راكي مزوجه. كله شنو كيقول، ولكن انا ما نقدرش زعما نقول لك شي حاجه اللي انا ما متاكداش منها ونصدق زعما. ما عرفتش تصدق من مرفوضه لك الفيزا الله يحفظ ولا شي حاجه وتقولي راه انا اللي قلت لك، ما عرفتش والله. سولا فامي، هنا كنكون تقريبا ساليت وجاوبت على كاع الاسئله ديالكم، فريمون كاع الاسئله ديالكم. جيسبر ان هاد لا فيديو تكون مفيده لكم بكثرت ما كانت طويله، حيت عرفت هاكا غادي تجي فريمون طويله، مي بكثرت ما كانت طويله بكثرت ما تكون مفيده ان شاء الله لكم، ونكون جاوبت فيها على كاع الاسئله ديالكم. هكا غادي نكون وصلنا لافان ديال لا فيديو. ما تنسوش ان هاد لا فيديو الا عجبتكم ما تنسوش انكم تدخلوا لا فامي ديالنا وديروا سبسكرايب اشتراك او لا ابوني في لاشين ديالي. خليو لي دي كومونتير لتحت قولوا لي كيف جاتكم لا فيديو. الا لقيتوني ما مجاوباش على الاسئله ديالكم فتشيكيو الديسكريبشن بوكس اللي هو صندوق الوصف لتحت، غادي تلقاوني حطيت لكم فيه لي فيديو ديالي اللي عندي قبل كنكون هضرت فيهم على هاد المواضيع، واللي غالبا غنكون جاوبت فيهم على واحد من الاسئله ديالكم. اولا تشيكيو انستغرام ديالي في البروفيل ديالي راني حاطه ستوري على اون سميتها القرعه الامريكيه، تشيكيوها حتى هي راني مجاوبه فيها على بزاف ديال الاسئله. هادشي اللي بغيت نقول لكم، فعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي وقت ما لحت شي فيديو، وما تنساوش انكم تسناو فيديو ديالي كل جمعه ان شاء الله. راني كننزل فيديو في لاشين ديالي كل جمعه. سويفي موا سور انستغرام اي سناب شات. That's it. Gros bisous.